اذا نحن البعض ينجم يقولوا سونسور، البعض يقولوا فلتراج، شنو نجم نقولوا على غلق الصفحات هذه سي معز؟ هو الغلق الصفحات هذه تم على اثر معناتها تنفيذ لتسخير معناتها من حاجه من التحقيق نتاع المحكمه العسكريه الدائمه بتونس. المواقع هذه كما قالوا تو باسم وزاره الدفاع يقول لي هكا. دونك تم بالنسبه لنا احنا جاتنا تسخير هذايا، قمنا بتنفيذ هذا الحجب، والعمليه الحجب هذه قمنا بها عن طريق تجهيزات الوكاله اللي هي موضوع لزمت مع الحكم التحقيق بالنسبه للحجب هذه المواقع. البروسيدور هذه مثلا سي معز شقشوق متداوله في العالم الكل ولا؟ هذه اول مره تصير في تونس، خاطر كما تعرف كان يصير قبل في عهد بن علي معناتها كان يصير عن طريق قرارات اداريه، معناتها ما نعرفوش حتى شكون من الاداره اللي كانت مسؤوله على خاطر اختيار المواقع اللي كانت يتم حجبها. هذه صارت اليوم بصفه قانونيه عن طريق حاكم التحقيق، عن طريق في اطار معناتها التحقيقات اللي قاعد يقوم فيها هو. واحنا اليوم معناتها حاليا صفحه جديده من ناحيه شفافيه ومعاملات مع مستعملين الانترنت، خاطر المعلومات اللي قدمناها اليوم تقدم لبقيه الشافعي علاش قمنا بعمليه الحجب هذه. واضح. سي معز مثلا كان فما بعض الصفحات الاخرى على الفيسبوك ولا غيرها من المواقع الالكترونيه، كان فما دونك صفحات اخرى اللي هي مثلا نجم نقولوا كيما هوني شفنا اللي وزاره الدفاع تدافع على روحها، اكيد مواقع اخرى هي تتهجم وتهجم على شكون، لكن ما فما حتى حد يشكي بها، شنو هو الحل؟ احنا بالنسبه لنا نحن وليناتهم معناتها محايدين من ناحيه المواقع هذه. حاجه نحبوا العباد معناتها مستعملين الانترنت اليوم يردوا بالهم، خاطر هو مش معناتها عندك حريه شيء على الانترنت ان تسب غيرك ولا تقوم بعمل سلب معناتها بالنسبه لغيرك، ولا تنادي حتى ساعات تنادي حتى للعنف. ثم قوانين يعطيك الصحه، ثم قوانين معناتها واضحه في الاطار العسكري موجوده، معناتها القوانين هذه موجوده، ثم تكييف حتى في الاطار المدني، ثم قوانين الناس ترد بالهم. واحنا كوكاله محايدين راهو ما نعرفوا عندنا حتى فكره على الاشخاص اللي هما قاموا الصفحات هذه على الشبكه الاجتماعيه تاع فيسبوك، لكن قم تنفيذ التسخير اللي قدم به الحاكم التحقيق. واضح. انت وشكون كيفك سي معز شقشوق باش تعرف ضمار توانسه على الانترنت زاد برشا يقولوا بون بالطبيعه وزاره الدفاع يقولوا وزاره الدفاع يقول السيد سي رشيد عمار يقول لك عمار ارجع، شو تقول له؟ هو احنا بالنسبه لنا احنا عمار تاع بن علي ما عادش موجود من نهار مشى بن علي، مشى مع بن علي. اليوم احنا الحاجه اللي نقولوها ان الوكاله التونسيه للانترنت راهي مؤسسه تقوم على تسهر على تطور الانترنت في تونس. المؤسسه دي عندها قوانين اليوم موجوده ولا شاء الله حتى بزيد نحسنوا فيها في المستقبل. قاعدين نعملوا طبقا القوانين، ما نعملوا حتى شيء مش قانوني، وما لناش مستعدين باش نرجعوا لعمليه الحجب لكن كانت تصير قبل. واضح. يعطيك الصحه سي معز شقشوق رئيس المدير العام للوكاله التونسيه للانترنت.